انتوا اللي عدلوا اسلوبكم وياي، شنو هي؟ شنو هي؟ واحنا كاميرات عمود اذا حضرتك ما عاجبك الموضوع عمود نقول لك الله وياك. okay؟ يلا هسه انت منو؟ جبت لك مليون like. شوفي زاحف. انا زاحف. انا زاحف. شلون بالله؟ زاحف. شلون بالله؟ انزل الصورة مالتك؟ يا صورة؟ الصورة مالتك. يا صورة؟ انزلها؟ يا صورة؟ يا صورة؟ بس ليش تفضح بروحك؟ جاي تقول لك انزل لك صورة، ليش تفضح بروحك؟ انزلها بس اخلاقي ما تسمح لي. ما اني بالتليفون موجودة. شباب بس بالتليفون موجودة، تريدها؟ لان انت صدق ما okay كل شيء ماكو، واني دزيت عليك حتى بس انه انت كموهبه، okay؟ ما دزيت عليك على مود هيجي سوالف، بس الظاهر انه انت كلش ماخذه على نفسك وكلش يعني ماخذه على روحك ومصدقه روحك ودا تنطين كلش هواي روحك انت. انتم ما مصدقين روحكم. انتم مو اني. شو انتم؟ اي انتم. ما ادري اقول لك حبيبتي، اقول لك شغله، ما ادري شلونكم والله حياتي، ما ادري شلونكم والله حبيبتي. شوفي خل اقول لك انتم انا صار ساعة صح وما عندكم كل اخلاق وياي. ما okay انا راح اعبر لك اياها، بس خل اقول لك حبيبتي شو سمعي. انت اول ما جيتي انا دا اشجع بيك ودا اقول له عيب تشجعين بي على شنو؟ انتظرتك ليش تخلي شوف ما عاد اسلوب هالبنيه ما يعني بصراحة ليش تخليني اقوم انتظرت شنو؟ ليش هسه تخليني اقوم اسويك هسه وصله مال مسح بالاسلوب؟ لا والله صدق؟ اي والله اي والله خليني شوي حابتي شي ولا ما صدق ولا استوقفت كل قوتك هاي؟ لا عندي بعد اشوفك. هاي انت مو ممثلة. انا مصارعه ممثلة. هاي طبعا نوح عليها ياسر بالبرنامج. كنت مصارعه يعني قبل ما ادخل الوسط الفني. زين والله. ها؟ واني اصلا اهلي ما قبلوا اطلع وياك لو يدرون انتي. يعني ليش تكسرني كلام اهلي؟ هسه وش قلت اني؟ ما ادري انا تفاجأت. اي تفاجأت اني. ايش قد كذاب؟ لا هسه بالاستوديو مو قلتي اي قلت لا تقولين كذابه، ما اسمح لك. لا كذابه ما اسمح لك. وبين قوسين لوقيه. انا لوقيه؟ اي والله. انت اللوقيه ماكو غيرك اللوقيه. شوي الفاظك كلش okay؟ هاي الهاشتاج تعرفين مالت من انت؟ مالتي بالمسلسل انا استخدمها. بالمسلسل؟ لا والله مال المدرسة؟ لا حبيبتي مال المدرسة عندي 11 وما ادري ايش قد 1000 مليون ما ادري ايش قد. عركة مال نسوان ساب قاعد بحمام مال نسوان اني. مال المدرسة هاي؟ لا ساب اثنيناتهم ما عندهم اسلوب. انت بناتنا؟ اي ما عندك اسلوب انت اماني، وهي ما عندها اسلوب. اثنيناتكم ما عندكم اسلوب. خل اخلي لكم هاي الطاولة الجميلة والديكور اللي عجبنا والما اجيت. بس ماكو داعي اطلعي برا، بس اطلعي برا. لا انا ما عندي لا هي انا ما عندي اسلوب. انا بنيه صار لي لا انت احترمي قدسية الاستوديو واحترمي. هسه اذا انت جاي، اذا انت حبيبي اذا والله ما ادري منين جايبي لي وحده. انت ما تعرفين تحكين، انت ما تعرفين تحكين. انا ما اعرف احكي. تعال يمي، تعال احكي وياك، تعال ما يصير بس اماني اماني رباية الشارع. تعال عيب عليك، تعال اماني اماني اماني. اكو هذا انكم ما تشيلون. اماني ياسر لا تجي يمي ياسر. يعني شو تسوين؟ ياسر اخر. انا مو زين جبتك اماني، من قلبك؟ انا من قلبني. اي ياسر روح منا، روح. امشي تعالي امشي. روح ياسر وانا تكمل البرنامج، شو تخربين برنامج علي؟ روح جيب غيري حبيبي، روح جيب تعالي تعالي بس نحكي. ما اريد. تعالي اماني. ما اريد احكي ويا احد اني. اماني احترمي نفسك. لا شنو بابا ما تنفتح؟ احترمي نفسك رجاء اماني. ياسر ما تنفتح هاي؟ احترمي نفسك تفضلي. لا تقول احترم نفسك ياسر. احترمي نفسك يلا. ترى ياسر وخر وخر. يلا شو تسوي؟ وخر ما ابي يعني وخر وخر جاي من التصوير تعبانة ما يعني شو تسوي؟ ما اريد اتناقش وياك، ما اريد اتناقش. انت لو عندك اسلوب، انت اصلا اساسا انت لو محترم كان جبت ضيوف محترمين. جايب لي هاي مقعدها يمي ما تعرف تحكي لوقيه هاشتاج تعرفين. امشي هناك، امشي تحكي هناك. لا ما احكي ما عندي حكاياك وروح. تعيطين اماني. ما عندي حكايات. ما قلبك تراني. لا دخر بابا وخر. اماني عيب عليك. وخر. لا تعيطين علي. وخر سحلت روحك بالتليفون. لا انا جاي صورت ياك، يلا روح. انا سحلت روحي. اي انت سحلت روحك حبيبتي، مو تفشليني ترى انا جاي ازامط بيش البرنامج. وخر. اماني لو ما انت زحفتي قلتي اريد لقاء وانا ما حد يقلبني. انا حتى ما عندي رقمك، حتى اسمك لحد الان ما مسيفته من البارحة اليوم دق علي. روح روح. انا دق عليك من البارحة اليوم اماني؟ روح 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 ياسر وخر. فتح الباب. انا من البارحة اليوم الباب تفتحوه لو يتفلش الاستوديو. بابا شو تفلشين؟ بابا منو انت؟ شو تفلشين الاستوديو؟ تفتحون الباب لا افلش لكم الاستوديو. بابا ما اعطيك اجور، هاي انت بفلوسك جاية. علي نفسك، خذني. لا اجور ابناء، انت جاية باجورك. يلا محتاجه عليك انا. يلا لا تسوين شيء بابا، انا اسوي احترم نفسك. الباب فتحوها. افتح وخر انت، يلا وخر منا، امشي منا، يلا فتحوا الباب، امشي منا، فتحوا الباب. بابا لا تعين صوتك. الباب فتحوها. وزين قلبتك؟ يلا قلبني، فتحوا الباب. من يجيبك انت بابا؟ ياسر لا تخليني. من يجيبك انت؟ يعني شو تسوين يعني؟ تصير اخلاقي. يعني شو تسوين؟ يعني شو تسوين؟ ترى انت اكبر فارغة، شو تسوين؟ امشي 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 هيك، امشي فارغة. فتح الباب. انت مرة وما اريد امد ايدي عليك، وعيب عليك، وما اريد امد ايدي عليك، okay؟ وعيب عليك هالسوالف هاي. يلا وخر. يعني هاي كلها انت راح مستعدة اطلعها بالتلفزيون اقول باعوا. طلع هيك، صوروا هاي الكاميرات. يلا وخر وخر، هون ما اعرف شو اسوي. بس شكل، بس مكياج، وبس هيك رجال. انا قاعد احكي رجال والله. انا رجال. يلا انت زلمة. انا رجال لان انتم ما خليني احكي حكي زايد، وانتم ما بكم زلمة اصلا، لو بكم زلمة ما تجيبونه هيك تبهذلونه. فتحوا الباب. تحترم نفسك شوي. فتحوا الباب. تحترم نفسك، هاي اضربك على وجهك. لمن تضرب؟ اني. لمن تضرب؟ اضربك. راح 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 بابا راح يضرب. والله العظيم لا اله الا الله. فتحوا الباب. لا تخليني اضربك اماني. زين شنو البرنامج مالي المخرج؟ القناة مالي مدير. الباب فتحوه. بابا هاي سوالف مال مرة؟ مو عيب عليك انت فنانة؟ اراوك المرة شلون؟ اراوك المرة شلون؟ لا تخليني يعني اراوك المرة شلون؟ شو تسوين يعني؟ This is Sparta! روح روح مري مري. افتح الباب. كلش عيب. اي انا ما اقدر اجاوبك يعني رجال، ما اريد اجاوبك. يلا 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 رجال. ما اريد اجاوبك رجال اني، وعيب. يلا يلا عيب اجاوبك، هاي الضربة مالتك عيب. وخر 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 وخر. ما وخر. يلا تعال جوا. غصبا. يلا ما اريد اذيك. انا البنية قاعدة هنا اليوم. يلا بس حق لك شغله واحدة. ما اريد اسمع شيء. لا لا شغله قدام الكاميرا. بس حق لك شغله واحدة. ما اريد اسمع. وينها؟ حق لك شغله. تعاي تعاي وقفي هنا. حلو الباب. شغله واحدة. ابيك اللي سويتيه عيب، وانا صديقك وهاي كاميرا خفيه وعيب عليك اماني تضربيني بالله. زين تكلمني باللذيذ. ما احكي لكم رامبو، ما احكي لكم الشلاليق اشتغلت ولا عجوله، ما حطلع الشلاق لانه اكلت لي دفره، ما احكي لكم شنو، بس حكيت عيني. شوفني يعني الطفرة. انا افتح الباب ارد الحق شنو. ردتي تروحي لها؟ ها؟ تبين تقتليها؟ اي والله. يا بابا انا نقدتك انا اليوم. انا طبعا بالبداية بالاستوديو تستفز بي، بس انا مغلسه. صدق؟ والله اقول لك انت مختارك ملكه جمال وسط الفني مرتين على شنو؟